مرح. ركزي لي على الرقص، يعني كيف تقمصتي دور الراقصه وكيف تمكنتي من حفظ كل الحركات والله الكوريغرافيه؟ شوفي، أجنحة نمولة هي عبارة عن مدرسة حشرات موجودة في قلب إحدى الغابات، يعني قصة جميلة جدا. أنا كنت متقمصة دور يعني دحسوقة. دحسوقة. لهذا انت بالاحمر اليوم. إيه، جيت بالأحمر، ودحسوقة هو أجمل لباس في المسرحية، يعني اللباس تاعي تاع المسرحية شباب بزاف. donc أنا كنت المديرة، يعني اللغة اللي كنا نتكلموا بها يعني ماشي دارجه، لغة عربية فصحى. واجمل ما في ذلك انه كان في انسجام كبير ما بين الممثلين، يعني الشخصيات هم عندنا الصرصور، عندنا نموله، عندنا فراشه، يعني رائعة جدا. وهي مسرحية تحكي على الاجتهاد، على الانضباط في الدراسه، وفيها اغاني جميلة جدا. يعني والله مسرحيه يعني تعليمية تثقيفيه، والحمد لله حبوها الاطفال، شافوها وحبوها، وحنا مازلنا نحبوها، ومازلنا يعني يجرنا الحنين لهذيك الايام من كنا نديروا les répétitions مع الاستاذة نضال الجزائري، اللي كذلك نوجه لها تحية خاصة. نضال الجزائري المعاملة معها جميلة جدا. نعم، شاهدنا كواليس يعني.